بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مادة الإخلاص جي الشباب نلفاقه درقق سيدي ربي تبورتو دويداته توتا نصري دي ربي تفتنصف منابه أنيسي ساندقينيا نركو منابه إساني والاركنا ربينك ينافته إساني والاركنا ربينك ينافته أنيسي ساندقينيا نركو منابه أنا ما يراخي غرواس كيسان به دبال موتي غاراتيس خرانجلنا نوي تنكر فاچلے گئے إساني والاركنا ربينك ينافته إساني والاركنا ربينك ينافته مادة الإخلاص جي الشباب نلفاقه درقق سيدي ربي تبورتو دويداته توتا نصري دي ربي تفتنصف منابه أنيسي ساندقينيا نركو منابه إساني والاركنا ربينك ينافته إساني والاركنا ربينك ينافته داوي أسقطا مري تنكر فاقي سابه يوم ما ياسيتي قيو أجائب نته داندين هندي ساقمي منن كرار خي فوقين هندي ججده ديرو مالتو مالته جئتين قدنا إساني والاركنا ربينك ينافته إساني والاركنا ربينك ينافته مادة الإخلاص جي الشباب نلفاقه درقق سيدي ربي تبورتو دويداته توتا نصري دي ربي تفتنصف منابه أنيسي ساندقينيا نركو منابه إساني والاركنا ربينك ينافته إساني والاركنا ربينك ينافته بشان هرادا ودي يونيفرسيتي بران خرافين كله خيه دربا في فنكلي اسلتشو خيسنا نوي دربا في فنكلي اسلتشو خيسنا نوي إيران ستي والقري درقا قوديني به إساني والاركنا ربينك ينافته إساني والاركنا أنت ربين الرابه مادة الإخلاص جي شباب نلفاقه درقق سيدي ربي تبورتو دويداته توتا نصري ربي تفتنصف منابه أنيسي ساندقينيا نركو منابه إساني والاركنا ربينك ينافته إساني والاركنا ربينك ينافته